أوائل شهر يوليو حصل زلزال بقوة 2.9 على مقياس ريختر في جزيرة صقلية الإيطالية. الزلزال ده كان في البحر الأيوني قريب من مدينة سيراكيوز في شرق صقلية. الزلازل دي عادة تحصل في المنطقة دي لأنها تحتوي على صفائح تكتونية تتحرك. الزلزال ده رغم إنه مش قوي جدا ولكن يمكن أن يكون له تأثيرات زي حدوث تسونامي أو سحب البحر كما حدث في بورسعيد في مصر. ولو حصل تسونامي قوي الموجات ممكن توصل لسواحل تانية، وعشان كده لازم نكونوا مستعدين لأي طارئ ونفهم إن من طبيعة المنطقة حدوث أي زلازل فيه. شكرا لكم، متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.